سعيد بن المسيب رأى رجلا يصلي بعد طلوع الفجر، يعني بين الأذان والإقامة لصلاة الفجر. السنة هل لا يصلى إلا ركعتا الفجر، ركعتا سنة الفجر ثم تصلى الفريضة، فليس من السنة الإكثار من الصلاة أو الإطالة حتى هاتين الركعتين تخففان. فرأى سعيد بن المسيب رجلا يصلي ما بين الأذان والإقامة لصلاة الفجر ويكثر من الصلاة، فلما سلم من ركعتيه قال له سعيد: يا رجل ماذا تفعل؟ إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن يفعل ذلك، صلي ركعتين فقط. فقال الرجل: يا أبا مسيب، مما تخشى علي؟ لماذا يعني تنهاني؟ قال: أخشى أن يعذبك الله. قال: سبحان الله، يعذبني الله يا أبا محمد؟ يعذبني الله تعالى على الصلاة؟ أنا أصلي ويعذبني الله تعالى على الصلاة؟ فقال: لا، إنما يعذبك على خلاف السنة، كما عند البيهقي يقول: يعذبك أنك تشعر أنك أحسن من النبي عليه الصلاة والسلام. لاحظ، لا ينكرون فقط على من يترك السنة، لا، بل من يفعل أشياء يظن بها أنها أفضل من السنة ينهونه، لأن السنة طريق مستقيم ينبغي على المرء أن يسير عليه.